السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم دايرين خواتاتي؟ نتمنى تكونوا بألف صحة وعافيه. طليت عليكم بهذا الروتين، بغيت ندير لكم وصفه العسل صنع منزلي. اخوات، بالنسبة للاخوات من كما قلت على طريقتي، بالنسبة للاخوات بطريقة بسيطة، بالنسبة للاخوات اللي يقول لكم ما ينجحلناش العسل ولا نشروه من برا، انا دائما هذه هي طريقتي وينجح لي، يجيك القوام تاعه متماسك. قلت لك هنايا ديري في 1 كيلو تاع السكر، ديري في كيلو تاع سكر، ديري شويه، دي واحد الكاس منه، ديري في طنجره تكون ثقيلة، ديريه يتكرمل، خليه يتكرمل لك مليح مليح، يذوب لك السكر، وعسي النار، عسي على النار، ما تقعديش كيما نقولوا ما تروحيش تخليه وما تطلقيش عليه النار كاع، تخليه يتكرمل لك باش ندو حنا منه غير اللون تاع العسل كيما يجي كيما تاع المحلات، ويجيب لك احسن تاع المحلات. خاطش علاه تاع المحلات يجيك ثقيل ويليق لك تزيدي له المازهر. كيف فاهمه؟ قادرة تخفيه كي تزيدي لها المازهر، قادرة تخفيه، ما تحكميش في القوام تاعه. بس انا هذا كيما نقولوا لي خدمتها لك يجيك نيشان سوا سوا، ما تزيدي له، تخدمي دي بيه direct. بقلاوه، مقروض، ما يجي خفيف خفيف، ما يجي متوسط، ما خفيف خفيف ما هو ثقيل، ما تزيدي له حتى اضافات. هنايا هاي قاعد تخلي كاع السكر يذوب يذوب يذوب. شوف راني مقابلاته خاطر خطره نحركه، نحرك غير بالطنجره كيما هكا، نطرج الطنجره كيذوب لي كاع السكر. ها وين قاعد يذوب لي كاع السكر، نحركه شوية ومن بعد نضيف له زوج، حوالي زوج. هنا حرزي روحك ويطير عليك، كيما نقولوا يطير عليك داك البخار وتحرقي. ديري زوج كيسان ماء normal من الحنفيه، ديري زوج كيسان، حوالي زوج كيسان ماء بالكاس اللي عبرتي به السكر الاولى، وحركي مليح، حركي، خليه يذوب، خليه يذوب كاع الاخر. انت تحسبيه كيما كخسر وما ما انت ما كي تجمد لك كيما تحسبيه خسر، بصح هو ما خسر ما والو. donc كاع يذوب، كلشي يذوب. ها وين كي يذوب خليه حتى يذوب نيشان كاع، يروح منه هذاك السكر المكرمل. ها شوفي هنا كي ذاب لي واللون تاعه، شوف كي هكا اللون تاعه مليح. هنا ندير لها المكون السري، هذا المكون اللي ما نستغناش عليه انايا، اساسي اساسي في الاخر، هو الشبه. الشبه ديري قطعه صغيرة كما شتيني درتها قطعه، ديري كيما هكا حبه، ما ديريش غبرة، وتشري من عند العطار، ديريه في الاخر وديري وزيدي كملي كمية السكر، يعني الكاس اللي ديتيه الاول وزيدي من الكيلو وزيدي دي مع زوج كيسان ماء مع السكر المتبقي، تتحركي فيه كيما هكا حتى كاع يتخلط داك السكر ويذوب. ومن بعد خلي، شوفوا النار، وريتكم النار حتى كيفاش النار راني مشعله عليه، نار متوسطه، ما هي كاع مطلوقه مطلوقه، ما هي كاع ناقصه ناقصه، وتخليه يطيب على غرضه. ودي له هنا tranche تاع الليم. بصح المكون الاساسي اللي هو ضروري هو الشبه، الشبه اللي ما نستغناش عليه انا. تخليه يطيب هنايا كيما نقول لك، طفي عليه كيما هكا، طفي عليه. دوك هو قد ما زاد برد غادي يزيد يثقال. انا ça y est كما قلت مع المداومة وليت نعرف القوام تاعه، نعرف وين نطفي عليه، بالخبرة وليت نعرف كيف نطفي عليها، وين الكمية اللي قطعها لي. ودائما انا نخدم بوقاله كيما هكا، كي يكمل لي نخدم به كل حاجة، نخدم به المسمن، نخدم به المسمن داك المقلي، نخدم به اي حاجة نخدمها، نخدم به البغرير، نخدم به البقلاوه، المقروط، اي حاجة تخدم بالعسل نخدم، وما ندير حتى اضافه. خليه كيما هكا القوام تاعه كيما هكا، خاطر كي نجربها في كاش حاجة نوري لكم القوام تاعه نيشان. درته كيما هكا وتخليه يبرد، وما ديريه في الثلاجة لا، ديريه غير في البلاكار، ما يفسد لك ما يتسكر لك ما والو. ناجح مليار، تخدمي حاجة في دارك وتنقصي على روحك المصروف. راكم عارفين المصاريف راها غالية، توجدي كيما هكا في رمضان، تخدمي من المعسلات تاع رمضان. وهنايا فاني جيت لكم ندير لكم في وصفه الطاكوس، راه فاتني الفيديو. انا درت ربع كيسان تاع فرينه، هنا ربع كيسان تاع فرينه باش تقطع لي، قطعت لي 10 حبات. العجينة خدمتها في الدار، درت لها مغرف خمارة صغيره، مغرف صغيرة خمارة تاع خبز صغيره، ودرت لها 3 مغارف زيت والملح والمية، وعجنتها بالماء. درت لها جوج كيسان ماء طايبي، الماء طايب يكون، لازم يكون غليان طايب، يكون فايض باش يساعدك كيما نقولوا على تحلك، والعجينه تجيك كيما نقولوا تجيك ما تجيك تتكسل، تجيك مطاطيه، ما تجيكش يابسة. اقطع لي المهم 10 خبزات. تخدمي حاجة في دارك وعارفه كيما نقولوا المصدر تاعها هي السهام. من السعر تاعها هو راه يدير 35,000 وقيلا فيها 10 حبات، ولا 40,000 فيها 10 حبات. كيما كنخدم خدمتها في داري من الاحسن. هذه المرة الزوجة اللي نخدمه، من قبل ما كنتش نخدمه، على خاطر قلت لك الطاجين عندي شوية كما نقولوا طاجين شوية عندي عيان، ما عنديش هذاك الطاجين اللي يخدموا به. قلت نجربه، الا نجح لي نحضر نخدمه. لما لصقليش وغبني نجربها. جربتها المرة اللي فاتت وهذه المرة الزوجة. المرة اللي فاتت ما كنت صورتها معكم، هاد الاخرى قلت نصوره. طلبه من الاخوات كي قلت لهم راني باغا ندير طاكوس، قالوا لي صوري لنا معاك كيف تخدمي، كيف خدمتي العجينة. هنا ولا خليها خلطيها نبلوها غير بالمغرف، خاص يكون راكم تشوفوا كي يطلع منها البخار، تكون حامية العجينة. من بعد قعدوا تلموا فيها بيديكم normal، ما تغبنكم ما تغلبكم ما والو، ساهله ساهله ما فيهاش كاع تعب. donc من بعد حليتها كيما هكا، حليتها كيما قلت لكم، قطعت لي 10 كويرات فهم كيما نقولوا. خدمتها طيبتها، خدمت لها الدجاج كنت موجدته له. من بعد خبركم على التتبيله تاع الدجاج، نديت لها التتبيله تاع الشاورما اللي نخدمها انا وحدي في الدار. ها انا قلت لكم قطع لي 10 قطع، شكلتها كويرات. ومن بعد حليتها بديت نطيب، حليت بديت نحل بالثلاثة بالربعه، ونغطيهم نغطي بهم في سربيته، ومن بعد نبدا نطيب باش ما يغبنيش في الطياب وما يبسليش. قلت لكم عليا شوية عندي الطاجين عيان خفيف ماهوش ثقيل، باش كيما نقولوا باش يطيب لي مليح. ويسن غير خلينا نحلي هنا كورتهم، بعد نحلهم كاع بالحل، ما يغبنوك لا في الحل لا والو. ديروا بالاستعانه كيما قالك مع الفرينة. درتها تخدمي حاجة نقية وحاجه في دارك تعرفيها. شوفي كاع ما جبتيهاش كيما نقول كيما تاع برا سوا سوا، بصح في الشكل، بصح في ال goût اكيد تكون خير من اللي تاع برا. خاطر حاجة كي تكوني دايرتها شغل مطيبتها من قلبك، مطيبتها لولادك بحب وبحنان تاعك، بحاجة عارفه روحك كي توكلي في ولادك اكيد غادي تجي بنينه، اكيد غادي يفرحوا بها وليداتك. ماشي كيما الحاجة اللي تجيك من برا، ماشي كيما الحاجة اللي تتعبي عليها وتضيعي فيها جد، ماشي كيما الحاجة اللي تشريها من برا واجدة. تجيك من برا ما تجيش كيما نقولوا الفايدة تاعها كيما انك انت تخدميها في دارك. هنا حليتها وهنا بديت نحل قلت لكم بالثلاثة بالربعه، نغطيهم بالكتانه، حل غطيه بكتانه باش ما ينشفلكش، باش ما تيبسلكش العجينة. ما غبنتني لا في الحل لا والو، حليتها بسهولة، ما كاش اسهل ما منها، ما فيها لا تعب لا والو. بالنسبة للاخوات اللي بحال يخافوا منها يقولك فيها تعب ولا تعيي ولا، ما فيها لا تعب لا والو، تخدميها كيما قالك على وقفه في كيما نقول في دقيقتها. خدمت كل شيء ضربه واحدة، خدمت العجينة وطيبتها وخدمت صوالح الطاكوس، خدمت وجدت la sauce، كلشي خدمته باش نعمره. قليت البطاطا وعمرتها normal، خدمتها عادي. تشري غير tranche كيما هكا، تشري غير حبه كيما هكا دير 35 وقيله ولا 45 ولا خطره مش عارف. خاطر انا رحت لتيارت شريتها برا كما تغدينا، كنا تغدينا برا، باعها وقيله ب45، 45 في الحبة. ها وين مع هذو اللي حليتهم من قبل، ها همينا اللي مغطيتهم، ها من حليتهم. دوك نبدا نشوف نطيب فيه في الطاجين فم قلبي. نقصي النار عليه، ما تطقيهاش كاع عليها، النار متوسطه، وبداي تقلبي فيه غير تشوفيها بدات تنشف، ماشي تخليها حتى تحمر، ماهوش مطلوع ولا خبز هذا، تشوفيها غير بدات تنشف هكا، ها تبداي تقلبي فيها، بتخليها غير تنشف من جهتين صاي، ماشي انا شرط انها تحمر لك، خاطر كون تخليها تحمر غادي تيبس وقعدي مقابلاته. علاه ما كيما نقولوا قعدي مقابلاته، كي تقعدي طيبي فيه قعدي مقابلاته، ما تمشي تروحي تحلي ومن بعد تقعدي طيبي، لا تتغبني كيما هاك، يغبنك في الطياب، قادر يحرق لك، قادر يبس، تنشف لك العجينة مليح، لا خلي كيما ومن بعد ما يبغيش يلصق لك، تجيك العجينة يابسة. من الاحسن انك ديري له كيما هاك، كيما نقولوا تحلية وتغطيه بكتانه، ومن بعد تبداي طيبي بثلاث حبات بربع حبات. هنايا طيبته، هنا بعد اللي طيبته ثاني، بعد اللي طيبيه تغطيه بكتانه باش ما ينشفلكش، حتى تخلي حتى وين تبغي الا كنتي باغا فم تعمريه، لا ما كنتيش باغا تعمريه ديري فيه sachet تاع congélation وتبلعي عليه ال sachet مليح مليح، تكون محكمة الاغلاق باش ما يدخلهاش الهواء، وديريه في المجمد، حتى النهار اللي تبغي كيما نقولوا طيبيه تجبديه normal، décongelé، ديري congelé direct كيما نقولوا طيبي، تجبديه وطيبي، تعمري له الحشو تاعه وطيبيه. بالنسبة للاخوات اللي بغات تجربها، تجربها قبل رمضان، كيما نقولوا جاي رمضان تبدلي كتغيير، خاطر ديري طاكوس، خاطر ديري ديول، خاطر ديري مملحات سوفلي، خاطر ديري كوكا، خاطر تنوعي، تنويع. راكم عارفين مع surtout الاطفال تاعنا يبغوا هذا الاكلات تاع الشوارع، fast-food هذو. قلت لكم هنايا la sauce انا باش خدمتها بالطوماطيس هذيك اللي قلت لكم راني طيبتها ودرتها في المجمد، والثوم كنت رابيت الثوم شوية زيت، ما نديرها حتى اذا نديرها غير واحد زوج مغارف تاع ما ولا باش تحلي la sauce، كي sauce tomate وشوية زعتر، حكيت لها شوية زعتر وشوية ملح وشوية فلفل اسود. هذا مكان ما تكثريهاش، واحد زوج مغارف ولا. وانا اللحم قلت كنت موجداتها كاع ليلة من قبل. هنا اللحم تكوني تقطعي اللحم قطعته قطع صغيرة، ودير لها الثوم، دير لها العكري، الكركم، الفلفل الاسود، السكينجبير، ولا عندك توابل الشاورما ديري له. قد ما تبلتيه قبل تجيك الماكلة بنينه. دير لها يايوت طبيعي ولا دير لها الحليب. انا كي ما يكونش عندي اليايوت الطبيعي ندير لها الحليب باش يجي رطي ويجي هشيش، ما يجيكش الدجاج يابس. خليه رطي ومغرف خل، ومن بعد تخليه في التتبيله تاعه. قد ما قعد في التتبيله تاعه يجيك اللحم بنين، يجيك كيما تاع برا، كيما الشاورما تاع برا. ومن بعد تحمي الزيت هنا، تقليه مليح مليح وتقليه normal. هنايا وانا بديت نعمر في كيما قال لك في الطاكوس تاعي. هنا درت لها المايونيز، كانت عندي المايونيز، درت المايونيز. كاين انا كيما كاين عندي بناتي صغار ما ياكلوش ما يبغوش المايونيز، ما درت لهم غير ب la sauce، درت لهم ب la sauce ودرت لهم معاه البطاطا والدجاج وبلعته وصايب. وفاني الطاجين اللي طيبوا فيه قلت لكم ما عنديش انا الطاجين اللي طيبوا فيه، طيبتها مسهليها على روحك، كما قالك سهليها على روحك، ما تقعديش تصعبي فيها. ما عنديش طاجين نطيب بيه، ما عنديش الطاجين اللي كما نقولوا ديرها لك، دير لك فيه ذوك الخطوط كما يجيش كما تاع برا. انا طيبتها في الطاجين، طيب فيه الكسرة normal، دوك تشوفوه معايا. طيبتها في الطاجين اللي يجي فيه المطلوع، عجبهم وكما نقولوا والفوه دائما يبغوني نديرها لهم كتغيير، surtout اللي بغات تفرح وليدات هذه الايام تاع الاختبارات. ماشي شرط انك تكلفي روحك ولا كيما نقولوا تخسري مبالغ كبيرة ولا باش تفرحي عائلتك، لا، قلت لك بالمكونات بسيطة، والمهم تكون عندك انتيا الحب والحنان تقدمي لولادك بالماكله تاعك شغل من قلبك، ماشي توكلي فيهم غير هكاك وصاي، المهم تحاولي تهناي وصاي. لا، لازم حاجة تشعبي عليها باش تعرفي كيما قال تعرفي قيمتها وتعرفي شاك توكلي ولادك. هاي هنا فاني بديت نعمر بالزوج بالثلاثة، ومن بعد نروح نطيبهم في الطاجين. هاوينا طيب تقلبيهم على ديك الجهة اللي بلعتي عليهم باش ما تحلكش. هاوينا غير في الطاجين قلت لكم اللي نطيب فيه المطلوع، كيما ما فين تشوفوني نطيب فيه هذا الطاجين، نطيب فيه الخبز تاع المطلوع، نطيب فيه normal. سهليها على روحك، خاطر كنت بغا نجربهم في الشوايه ما غبنتني، ما بغاش كاع ما بغاش كيما نقولوا يطيبوا لي، غبنوني بدا يتحلوا لي ديك الشوايه اللي شوفوها. الحمد درتها في هذا. نتمنى الوصفة تكون عجبتكم. و هذه هي في الاخر جاني كيما هكا، عمرتها درت 10 حبات تعشينا بهم كيما اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. هذا هو، حليتها لكم، حليتكم حبه باش تشوفوا كي جاني من داخل، وجا شباب، جا بنين، جا لذيذ. طيبته كيما قالك على طريقتي كيما نعرف، كيما نقولوا تعلمت طيبتها قلت لكم غير في الطاجين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساونيش خواتاتي بالدعم والاشتراك في القناة، والى اللقاء في فيديو اخر.